زي ما قلت لكم يا شباب، شو اسمه قطر 201، تراه رجال وفنان، ضيفوه تسمعون صوته وتسمعون كل شيء، يعني يسمعكم. ايش فيك انت؟ بنام. بطل ليت بس، ترى حركات عدله، خليه يسفر عدل. طيب بنام انا. طيب انا ايش علاقتي؟ ليلة نوم الحين، من متى ترقد الحين؟ امس مصور الفجر البحار والجو. اي بنام الحين عشان اقوم الصبح اصور البحار. ابو مال لا تصير خدودي يا خدودي، ولا خدودي. اقول شب يا ابو الدجاج. ولا بس، ولا شب يا ابو الدجاج، ولا يا خدودي، شب يا ابو الدجاج، شب شب، ولا اللمبة تعجل، شب شب. معك الحين داخل منو؟ النوري. بلا لا لله ويا هلا دمي. شوف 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 النوري، شوف راح يا ابن الحلال، ولا اللمبة راح. انت الحين ابو معاذ، معاذي معاذي. اي بس يلا يا شباب، بيض الله وجهكم.